ايه الحقي، احنا عندنا عندنا بروبلم، الفلوس بتخلص وكده، الفلوس مش هتكفي لحد اخر الشهر. اسمها بروبلم مش بروبلم. المهم اتحلت يعني. طب دي بروبلم ولا ترابل؟ ترابل ايه؟ هو ايه اللي بروبلم ولا ترابل؟ دي فلوس بتخلص. مش عارف معناهم يعني ايه يا جماعه؟ في فرق كبير جدا ما بين كلمه بروبلم وكلمه ترابل. اوكي، احنا في ازمه ولا في مشكله؟ لو احنا في مشكله هتبقى بروبلم، مشكله بسيطه ممكن تتحل دي معناها بروبلم. لكن لو ازمه كبيره، لو مثلا علينا 1,000,000 جنيه لازم ندفعهم ودين ضخم جدا، دي ترابل، ازمه. يعني الفرق زي ما بين بروبلم وترابل ان بروبلم يعني مشكله، لكن ترابل يعني ازمه. طبعا كلمه ازمه اكبر من كلمه مشكله، صح؟ ايوه كبيره جدا، ده كلمه ترابل. لكن بقى في كلمه اقل منهم كمان شويه اسمها ايشو. لو مثلا انا كذبت عليك حاجه بسيطه هتسامحني فيها، ما خدتش منك مثلا رقم كبير، ولا ان انا دفعت كل فلوس البيت كلها وضيعت الدنيا كلها، هنا هتوصل ان هي تبقى ترابل لان انا ضيعت الدنيا. لكن لو حاجه بسيطه انت ممكن تسامحني فيها، this is just issue. issue يبقى issue problem trouble. يعني ايشو حاجه صغيره، بروبلم حاجه صغيره بس كبيره شويه، ترابل حاجه كبيره جدا. وممكن ما يبقاش ليها حل. والثلاثه يعني مشكله، والثلاثه يعني مشكله. فهمت؟ حاولت افهم. هقول لكم يا جماعه دلوقتي، بروبلم يعني مشكله يعني حاجه صغيره، وترابل يعني ازمه يعني حاجه كبيره. يعني مثلا بروبلم لو خلصنا مصروف البيت دي بروبلمه، ممكن نستلف نعمل ممكن لكن ترابل احنا لو علينا 1,000,000 جنيه فلا، احنا مش هنجيب 1,000,000 جنيه منين؟ احنا فقراء اصلا. دي ترابل. دي ترابل، ازمه. هنتحبس. تمام. هاتوا اي فلوس والنبي جاي من المنوفيه وعايز 5 جنيه. انما ايشو دي حاجه صغيره، لو كذبتي عليا، لو خلصت الفلوس اللي معاكي بس انا معايا فلوس مثلا، فانت عايزه تستلفي مني انا فلوس عشان انت شحاته مني. انا في ايشو، انا في ايشو. طب لو مثلا هي حاجه كبيره وعايز اقول عليها ايشو، هقللها. ما هي الحاجه كبيره هي تبقى ترابل. دي مصيبه. بس انا استعبط عليك، صح؟ هتقول ايشو. ماشي. عموما يا جماعه لو فهمتوا يا ريت تكتبوا لنا في الكومنتات ان انتوا فهمتوا، ولو ما فهمتوش تعالوا بكره او عيدوا الفيديو تاني هتفهموا يا اذكياء. شرحناه مرتين وانا اتعلمت الفرق ما بين بروبلم وايشو وترابل يلا بينا. صح. ايوه. يلا بينا بقى فيديو تاني والنبي، فيديو تاني. ماشي هيحصل. See you later.